السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن صحة واحسن حال. اهلا بيكم في قناتي وقناتكم قناة اسرار حياتنا، لكل المواضيع اللي بتخص الحمل والولادة. برحب بيكم في كل مكان وفي اي مكان، وجودكم منورني ومشرفني. حبايب قلبي ما تنسونيش في اللايك مهم جدا تحت الفيديو، بالله عليكم دعمكم ليا مهم جدا عشان استمر بيكم وليكم ان شاء الله، ودي صفحتكم قبل ما تبقى صفحتي، فبالله عليكم ما تقصروا معايا في دعمكم واللايك للفيديو عشان الفيديو يترفع يوصل لعدد كبير من الناس. الوصفة بتاعت النهاردة دي، يعني الوصفة دي مهمة جدا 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 لكل الناس المتأخرة في الحمل. الوصفة دي تعتبر من أقوى الوصفات اللي بتساعد على حدوث الحمل وتنشيط المبايض وحدوث الحمل السريع إن شاء الله بإذن ربنا. مكوناتها سهلة جدا وبسيطة ومش مكلفة نهائي، وممكن تجيبيها من عند أي محل بتاع أعشاب أو محل عطار، ولكن لها طريقة معينة ولها نظام معين، فعشان تاخديها لازم تاخديها بالطريقة اللي انا هقولك عليها دلوقتي. بصوا حبايبي، اول حاجة اول مكون معانا ده الحلبة الحصى. الحلبة الحصى تمام. وطبعا الرسول وصانا بالحلبة لان الحلبة حلبة، والرسول كان على ايام، يعني ايام الرسول كان يقول ان هما بيوزنوا ثمنها بالذهب، لانها فعلا لها فوائد عظيمة جدا جدا جدا. فالحلبة من افضل المشروبات اللي ممكن تاخديها لتأخر الحمل، وهي من افضل واقوى المشروبات اللي بتساعد على الحمل، بس بطريقة معينة هقولك عليها دلوقتي. تاني مكون معانا هو الورق اللي هو زيت الزيتون. زيت الزيتون مهم جدا في الوصفة بتاعت النهاردة، ويعتبر ده تاني مكون معانا ورق زيت الزيتون، ورق الزيتون تمام. ورق الزيتون، ورق الزيتون مهم جدا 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 في الوصفة بتاعت النهاردة. يبقى اول مكون معانا هو الحلبة، تاني مكون معانا هو حبة على قد كف الايد من ورق الزيتون، تالت مكون معانا هو البردقوش. البردقوش او موجود في اي بلد عربية اسمه المردقوش تمام. البردقوش ده مهم جدا جدا برضو لتأخر الحمل. الطريقة دي بقى لها طريقة معينة، والطريقه دي انا عايزه اقول لكم ان مش كل حاجه بتتشرب لحدها او لوحدها. عايزه اقول لكم ان الطريقه دي جابت نتائج رهيبه رهيبه بمعنى الكلمه. يعني كان في ناس عندي في القناه بقالهم اكتر من 6 سنين و7 سنين، وفي ناس 10 سنين وما بيحصلش معاها حمل. واحده كانت مكلماني كانت بتعمل حقن مجهري وما بيجيبش معاها نتيجه، وهي كان بقالها فترة طويلة جدا متأخرة في الحمل، ويعني ما كانش بيجيب معاها نتيجة. اي حاجة كانت بتاخدها ما بتجيبش معاها نتيجة. قلت لها على وصفة الشحو والبصل، انا منزلاها هنا قبل كده، ممكن تبحثوا عنها في الصفحة تمام. منزله وصفة الشيح والبصل، قلت لها عليها، وقلت لها على الوصفة دي تشربها كمشروب 3 مرات يوميا، ومع وصفة الشيح والبصل. والله العظيم ان هي جابت معاها نتائج رهيبة. يعني هي بقت تكلمني تدعي لي وتقول لي انا بجد ما كنتش متخيله ان انا يعني التبويض عندي يبقى في احسن حال كده، من غير منشطات ومن غير ادويه ومن غير حاجه، لانها كانت بتاخد ادويه ومنشطات ويعني دنيا، وكانت بتصرف الافات، يعني الافات مؤلفه طبعا، وانتوا عارفين علاجات تاخر الحمل بتكون عامله ازاي. واما جربت الوصفه دي يعني كانت بتدعي لي بجد وبتقول لي ربنا يبارك لك على الوصفه دي. طيب اخر حاجة معانا القرنفل، ومحتاجين منه 3 اعواد بس، مش عايزين اكتر من 3 اعواد فقط، مش اكتر من كده تمام. طيب هنعمل ايه؟ اولا كده هنجيب مية، هنجيب بالظبط لتر مية. اولا الحلبة دي شوية على قد كف الايد بالظبط، يعني خدي 150 جرام، دول برضو شوية على قد كف الايد، وتاخدي من البردقوش شوية على قد كف الايد، و3 حبات من القرنفل تمام، مش عايزين اكتر من كده. هنجيب مية وهنغلي المية على النار، وفي اخر غلوة هنحط يعني احنا دلوقتي قبل ما نبدأ احنا هنجيب المية نحط فيها الحلبة.
طبعا نكون غاسلين الحلبة كويس. نحط الحلبة في المية ونغليها على النار كويس جدا. نغلي الحلبة مع لتر مية على النار لدرجة الغليان، اللي هو المية تغلي كذا مرة في بعضها. تمام. في اخر غلوة في المية هنيجي حاطين شوية من ورق الزيتون، وحاطين 3 اعواد من القرنفل، وحاطين شوية على قد كف الايد بالظبط من البردقوش. البردقوش موجود في اي بلد عربية، اسمه تقريبا المردقوش، او ممكن تسألوا عنه. تمام. فاحنا هناخد الحلبة نغليها مع المية، وفي اخر غلوة من المية هنحط بقية المكونات اللي معايا، مش اكتر من كده. تمام. بس لتر مية، يعني احنا محتاجين لتر مية. تمام. خلاص انا غليت المية مع المكونات دي. هنبدأ ان انا نغطي المية اللي انا غليتها دي، نطفي عليها ونغطيها باي حاجة. يعني لازم نغطيها بحاجة عشان الزيوت الطيارة الموجودة في الوصفة ما تطلعش من المكان. تمام. او ما تطرش في الهواء، وبالتالي احنا مش هنستفيد منها. لو الزيوت الطيارة مش موجودة مش هنقدر ان احنا نستفيد من الوصفة. فاحنا محتاجين ان احنا نغطي الوصفة بعد ما المية تغلي. تمام. وعايزاكي تشربي منها 3 مرات في اليوم، وتعملي معاها وصفة الشيح والبصلة. دي موجودة هنا، ممكن تدوري في الصفحة هتلاقيها، اسمها وصفة الشيح والبصلة للحمل أسرار حياتنا. تمام. هنيجي يعني انت ممكن تبحثي، لو بتتابعيني على اليوتيوب هتبحثي على اليوتيوب وصفة الشيح والبصلة للحمل أسرار حياتنا. لو بتتابعيني على الفيسبوك هتبحثي برضو بنفس الكلام على الفيسبوك، هتلاقي الفيديو. تمام. هتاخدي 3 كوبايات يوميا من اول يوم للدوره لحد اليوم العاشر. 3 كوبايات من المشروب ده بعد ما نصفيه. مش هنحليه باي حاجه نهائي، ولا عسل ولا سكر. ولو عايزه نحليه فيه سكر اللي هو اسمه استافيا، اللي هو السكر الطبيعي، مش ده لو انت عايزاه محلي، لكن يا ريت تشربيه من غير ما يكون محلي خالص. وهناخدها من اول يوم للدوره لحد اليوم العاشر مع وصفه الشيح والبصله. من بعد الطهاره من الدوره هنعمل وصفه الشيح والبصله 3 ايام من بعد الطهاره من الدوره. بنعملها زي اللبوسه في منطقه المهبل، بتعالج معايا اي مشكله مأخره معايا الحمل. حبايب قلبي، بكده انا قلت لكم الفيديو بتاع النهارده. يا رب اكون افدتكم، اكون ضيفه خفيفه عليكم. يا رب يرزقكم جميعا الذريه الصالحه عاجلا وليس اجلا يا رب العالمين، ويجعل لي دعوه مستجابه لكم ان شاء الله. وتيجوا تبشروني هنا في القناه، وافرح لكم من كل قلبي، وافرح لكل بنات المسلمين. حبايب قلبي، ما تنسونيش في دعوه حلوه انتوا كمان من قلبكم. اترككم في رعايه الله، واترككم في حفظ الله. دمتم بالف صحه سالمين عافيين، الى ان نلتقي في فيديو جديد قادم باذن رب العالمين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.